بال2018 انتخبناهم، بال2019 جوعونا، بال2020 فجرونا، بال2021 حرقونا، بس بال2022 ما رح نخليهم يدفنونا. نحن المسؤولين لأننا غلطنا بال2018، ولكل شخص ما انتخب انت كمان سبب انهيار لبنان. صلح غلطك وانتخب صح بال2022، لأنه مصير الوطن كله بإيدك. صوتك أكبر استثمار بالبلد. صوت صح.